فيحاربون كل واحد أخاه وكل واحد صاحبه، مدينة مدينة، وتهرق روح مصر داخلها. قادم إلى مصر فترتجف أوثان مصر من وجهه ويذوب قلب مصر داخله، وأهيج مصريين على مصريين فيحاربون كل واحد أخاه وكل واحد صاحبه، مدينة مدينة ومملكة مملكة، وتهراق روح مصر داخلها وأفني مشورتها، فيسألون الأوثان والعازفين وأصحاب التوابع والعرافين، وأغلق على المصريين في يد مولى قاسم، فيتسلط عليهم ملك عزيز يقول السيد رب الجنود، وتنشف المياه من البحر ويجف النهر وييبس، وتنتن الأنهار وتضعف، وتجف سواقي مصر، ويتلف القصب والأسد والرياض على النيل على حافة النيل، وكل مزرعة على النيل تيبس وتتبدد ولا تكون، والصيادون النون، وكل الذين يلقون شصا في النيل ينوحون، والذين يبسطون شبكة على وجه المياه يحزنون، ويخزى الذين يعملون الكتان الممشطة، والذين يحيكون الأنسجة البيضاء، وتكون عمدها مسحوقة، وكل العاملين بالأجرة مكتئب النفس. إن رؤساء صوعن أغبياء، حكماء مشير فرعون مشورتهم بهيمية. كيف تقولون لفرعون أنا ابن حكماء ابن ملوك قدماء، فأين هم حكماؤك فليخبروك ليعرفوا ماذا قضى به رب الجنود على رؤساء نوفا خدعوا وأضل مصر وجوه أسباطها. رؤساء صوعن صاروا أغبياء، رؤساء نوفا خدعوا وأضل مصر وجوه أسباطها. مزج الرب في وسطها روح غي، فأضلوا مصر في كل عملها، كترنح السكران في قيئه، فلا يكون لمصر عمل يعمله رأس أو ذنب، نخلة أو أسد. في ذلك اليوم تكون مصر كالنساء، فترتعد وتربح من هزة يد رب الجنود التي يهزها عليها، وتكون أرض يهوذا رعبا لمصر. كل من تذكرها يرتعد من أمام قضاء رب الجنود الذي يقضي به عليها. يكون في أرض مصر 5 مدن تتكلم بلغة كنعان وتحلف لرب الجنود، يقال لإحداها مدينة الشمس. في ذلك المخطط الملعون يكون مذبح للرب في وسط أرض مصر، وعمود للرب عند تخمها، فيكون علامة وشهادة لرب الجنود في أرض مصر، لأنهم يصرخون إلى الرب بسبب المضايقين، فيرسل لهم مخلصا ومحاميا وينقذهم. فيعرف الرب في مصر، ويعرف المصريون الرب في ذلك اليوم. المخطط الملعون ويقدمون ذبيحة وتقدمة، وينذرون للرب نذرا ويوفون به. ويضرب الرب مصر ضاربا فشافيا، فيرجعون إلى الرب فيستجيب لهم ويشفيهم. في ذلك اليوم المخطط الملعون تكون سكة من مصر إلى أشور، فيجيء الأشوريون إلى مصر والمصريون إلى أشور، ويعبد المصريون مع الأشوريين. في ذلك اليوم المخطط الملعون يكون إسرائيل ثلثا لمصر ولأشور، بركة في الأرض بها يبارك رب الجنود قائلا مبارك شعبي مصر
وعمل يدي أشور وميراثي إسرائيل. ويقيمون